إيه يا صاح، تحية من حوش الكلمة والدنيا دوارة. ايوا من حوش الكلمة والدنيا دوارة، هوارة تقدم الزجال طريق مغارف، قصيدة مغربية لقاع الأحباب وين ما كانوا. لون الشيخ الهامل تحية ليه من الشعب المغربي للشعب الجزائري واحد واحد. هذه قصيدة راهي في خاطر، هذه قصيدة راهي في خاطرك الحسن وقاع أحبابك، وفي خاطر توفيق شكران وبو جليل وحبابنا قاع فين ما كانوا، وكل شي قاع من طنجة للدويرة وجر الهيه. هاد القصيدة راهي في خاطر يا خويا عبد الكريم والناس زكاني ملول وناس هو راسك. وتحية للجالية المغربية وين ما كانت، وعاش الوطن والصحراء مغربية واحد. يا هادي راهي في خاطر الدهينة وميس وطني وحبابو قاع tout le monde. وهادي هي la vie كلشي و grave، وعلى عرض الحرف نهضرو ونتكلمو هي المغاربة قاع على طول الحرف، على طول الحرف تسريحة، وبالعشرة ربي يعوض تسبيحة. وهادي سواكن مجروحة ذبيحة، وهادي سواكن مجروحة ذبيحة، ونواح الحرف مجبور قريحة. وهم الشفر، وهم الشفر سال دموع ريحة، وعلاش أعمالكم قبيحة وزرعتو في الدان الجريحة. زرعتو في الدان الجريحة، حصدت الخير زرعت القريحة، ورصعت في الفساد مديحة، وفي التوجيه يوجهوا المليحة. ويا خيي ويا ريي وياه، وفي وجدانها عذاب ودليحة، دليحة مغربة مزربة مجربة. وفي وجدانها عذاب ودليحة، دليحة مغربة مزربة مجربة. فيك وفيا شربة مشربة، سم هم غم دم. ايه يا صاح، ايه هو يا صاح، سم هم غم دم، وبالعلم فهم يهدم اللي صنعتوه. الفضايح، الفضايح يا خويا اللي حسن في مربع مسربة. الفضايح يا مربع المسربة، وزن وحب الحرام مقربة. شربنا من كاس الغدير مسخ، كلشي توضح، كلشي مجرح، كلشي يبرح، على هداك وداك فتوه. حروفنا على الحق مدربة، وجدبة بشكل فوق حرف شدة، كتبة معذبة، وشعبنا كيف البهايم سرحوه، وشعبنا.